السلام عليكم خوتي خواتاتي. ان شاء الله تكونوا على خير وبخير. انا جيتكم وصفه جديده ان شاء الله. نتمنىها تعجبكم وتروقكم وتكون حبيبه خفيفه على قلبكم. ان شاء الله الرحمن الرحيم. عندي 4 البيضات، عندي هنايا لدند مقطع طريفات وصوتي، القرعه، بطاطا، جلبانه، خيزو، الدنجال. هادو كلهم راني مصوطياهم في المقله، يعني بحال مقليين. هاد كنبغيش نخدم حداكم داك الشيء لان غنطول عليكم في الفيديو. هاد اللدند كنقطعوا الطروفه وكنقطعوا صبيعات وكنقطعوا طريفات مقادين، وكذلك بحال اللي كنديروا الصوبه بحال هذا الشكل. المهم هنا عندي البصيله حتى هي مصوطيه، شويه د الفلفله حمراء، ما غاديش ندير خضره لان بزاف الحوايج خضرين هنايا، وشويه د المعدنوس، شويه الزيتون. عندي هنايا الملحه المعتاده اللي يمكن نخدم انا من غير الاخرى. الصينيه شويه السودانيه، شويه البزار. انا كنت ضفت شويه السودانيه لدند، ولكن كيبقى على حسب الذوق. عندي هنايا واحد المعلقه ديال الخميره الحلوه، ومعلقه ديال الطحين، ومعلقه مايزين. ان شاء الله تكونوا فهمتوني. هذا كنت صوتيت فيه لدند، ديك الشرموله راني ما حيدتهاش، خليتها غادي نضيفها، وكاس ديال الحليب. ان شاء الله الرحمن الرحيم. غادي نبدا معكم وغتشوفوا كيفاش الطريقه. راكم يمكن تعودتوا عليا. ان شاء الله الرحمن الرحيم غنكون خفيفه على قلبكم. هنا يمكن لك تضيفي كاع هاد المكونات، لانني غادي نستعمل ان شاء الله الرحمن الرحيم هاد الغامكه. هادو راهم لكم معروفين، كلشي تعرفهم. حتى اللي ما عندوش يمكن له يدير حتى في وحده محلوله، ماشي مشكل. انا دهناها بالزبده، واللي ما بغاش الزبده يدير الزيت، وديرها السميده ماشي الطحين. ان شاء الله الرحمن الرحيم. كاين اللي كيبغي يدير داكشي كل شويه شويه شويه، وعاد يدير التما باقي. كاين اللي كيخلط ويهز ويحط كيما غندير انا معكم ان شاء الله الرحمن الرحيم. عندي لاله هنايا الدنجال اللي صوطينا، ها نتوما كتشوفوا. كذلك كلشي ان شاء الله الرحمن الرحيم غتشوفوها نخلطو. هنايا انا راه دايره لهم الورق اللي يسف في الزيت. ان شاء الله تكونوا كتشوفوا كلشي. عندي هنا خيزو، انا غنولفكم تاكلوا الخضره، واللي ما تاكلش الخضره ان شاء الله الرحمن الرحيم ما يستعملها غتعجبو. بسم الله. عندي هنا القرع الخضر، حتى هو علموا وليداتكم ياكلوا الخضره بطريقه حيليه كما انا كنوريكم قبل عينيكم. انا حاجه اللي كنعرفها غادي نشاركها معكم، وانتم عليكم بالبارطاج ان شاء الله. انا الجلبانه دابا وقت الجلبانه سلقتها، يعني ماشي بحال الخضرات الاخرين، هذه سلقتها غير بالماء. وعندي البطاطا هانتوما كتشوفوا راها مقلياش يعني بزاف، ولكن هانتوما كتشوفوا قبل عينيكم، لان هذاك الزيت اللي قليت فيه البطاطا دوزت فيه كلشي من الخضره حتى صوتيت تبقى الاخير. صوتيت فيه هاد لدند اللي كنت شرملته بواحد الرويس ديال الثومه وشويه السودانيه، وعندي ورقه سيدنا موسى مطحونه، انا كنستعملها باش شي حوايج مطحونه. واحد الرويز المعلقه. و ان شاء الله الرحمن الرحيم تكونوا فهمتوني اش كنقول لكم. هانتوما درت شويه ديال الملح، شويه ماشي بزاف،
شويه الخل، معلقه ولا جوج على حسب كل واحد. انا كنقول لكم كيفاش تندير، وانتم كل واحد يدير على حسب الذوق ديالو، لان الاذواق تختلف. شوفوا تبارك الله، غير شويه شويه اش كيعطينا كميه كبيره ديال الخضره. يمكننا نديرو بها اي حاجه. هانتوما كتشوفوا يمكننا نديرو بها اي فاخس، يعني نعمرو بها اي حاجه. دابا غادي نخلط هذا الشيء كامل، وغادي نتلاقى معكم بعد ما غادي ندير البصله ديالي وداك الفلفل وداك المعدنوس وداك الشيء. هذا الشيء غادي نستعملو من بعد. انا غنوريكم كل شيء ان شاء الله الرحمن الرحيم. هذه حتى هي الخضريه، ولكن مهما كاينه دابا انا كنستعملها. حتى الاخرى يمكن لك ديريها، ولكن هانت هي انا نديرها طريفه تغلط شويه، ماشي بحال اللي سبق. هنا كذلك الفلفله مقطعه طريفات صغار ومسوطياها، شويه المعدنوس كي قلت لكم، وشويه الزيتون مقطع. انا خيوتي خلطت هذا، حطيناه جانبا ان شاء الله الرحمن الرحيم. عندي بيضات، انا نسيت ما قلت لكمش البيضات، ولكن البيضات راكم عارفين الناس الشعبيين تيحبوا ياكلوا البيض، وانا راني وعدتكم بوصفه البيض ان شاء الله الرحمن الرحيم. بسم الله بسم الله، الله اكبر الله اكبر. بسم الله بسم الله. راه هاد الكميه تبارك الله، عرفتي شنو دير؟ راه توكل عائله، فهمتوا؟ انا غادي نديرها على مرحلتين. بسم الله بسم الله. باش غنقول لكم باي واحد بغى يديرها معني يدير غير هاد الطريقه كما بغى. انا غنديرهم هادوك سميتو الطريسلات اللي الفريرتيين، واللي بغى يدير بصيل واحد عائلي، وداك الساعات اختيار ديالكم. لا انا المهم نخلط هاد البيضات، غادي نزيد عليهم هاد الكاس ديال الحليب ان شاء الله الرحمن الرحيم ياكم. غنخلط حتى يزانش هاد الشي مزيان، وغادي نزيد عليه داك هاد اللي قلت لكم الشرموله ديال اللي شطيت فيها لادان، وغادي نزيد المنكهات وهذوك المعلقات ديال الطحين والنشا، كذلك هذه الخماره، معلقه الخماره.
الانية اخرى باش نوريكم كيفاش حتى في حالة ما بغيتو في لاطا ولا في اي حاجة نتوما كتشوفوا كنهزو من الخليط ونخويوه في هاد الغمكان هادو. كاين اللي يكون غمكان وكاين اللي كيكون طباس محفرين وكاين اللي كيكون كل واحد وكيفاش يقول. حنا المهم تنوصلوا الفكرة بالعين مجردة. هانتوما خوتي بعد ما خرجتهم من الفران هانتوما تشوفوا شتيهم كي كيجيو. هانتوما الخوت هانتوما كي كتجي الخضيره يلا خرجتهم من الفران بردوا شويه. هانتوما مني يلا يخرجوا من الفران وبغى بنادم يذوقهم بشويه د الفرماج من الفوق ما حدهم سخان ماشي مشكل ندير لهم فرماج يذوقهم باش بغا يقدمهم مع شلاضه يقدمهم بوحدهم كما بغا له الاختيار. المهم هو التقنيه هانتوما عرفتوها. شوفوا تبارك الله هانت اللوينات ما مشات ما غبرت ما والو هذاك الشيء متماسك من داك الشيء. هانتوما خوتي النهايه ديال هاد الوصفه ان شاء الله نتمنىها تعجبكم وتعجب كاع اللي شاف هاد الفيديو ان شاء الله الرحمن الرحيم. اللي عجبته الوصفه وعجبو الفيديو يبارطاجيه مع الحباب والخوت ان شاء الله الرحمن الرحيم.